هاد الواد اللي كتشوفوا راه من هاد البلاصة بالضبط اللي غندوز لكم في ال GPS باش تعرفوا هاد الواد فين بلاصة في المغرب. هاد الواد جا في جنوب اكادير بالضبط شتوكا، يجي من هاد البلايص هادو، من الشرق ديال شتوكا، من هاد البلايص هادو كاملين، هاد الدواور هاد اللي كاينين في هاد الجبال هادو، تما فين كيجي داك الماء، فهمتيني؟ فاش كطيح تما الشتا الماء كيجري وكيتجمع من هنا ومن هنا حتى كيولي واد كتير وكيفيض على الديور، فهمتيني؟ هاد الديور دابا كاملين فاض عليهم الواد، والطريق ديال الواد هي هادي، هما راه الديور كاملين، كنت هاد الديور كاملين في هاد الواد. هاد الطريق دابا، هاد ال chantier اللي كتبان في الواد، اللي كتبان داز فيها الواد، هي هاد الطريق دابا اللي كتبان لكم اللي فيها الرومبان، هي اللي داز فيها الواد. ها بلاصة الواد شفتوها، طريق الواد راه كتبان ديك الساقية الصغيرة، فاش كيجي الواد كتير كتعمر وكيفيض على الديور. المهم الواد جا ودخل على الدواور كاملين، كاين اللي ريب ليهم، راكم عارفين الدواور ساكنين في الطوب، كاين اللي باقي ساكن في الطوب. الطوب راه غير بحال اللي درتي السكر لاتاي دغيا كيذوب. ايوا المهم هاد الواد كيمشي direct كيضرب هاد الخلا كاملة وفيه الجنان تاع الناس، حتى كيمشي يدخل لماسة. ماسة كاينة حتى هي في شتوكا. هاد الواد ديال ماسة كيعمر بالماء.